بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل لكم فيديو جديد في قناتي عيشها صح. هعمل ريفيو عن تجربتي مع غسالة الفوق اوتوماتيك توشيبا ال 11 كيلو. طبعا انتوا عارفين في منها 8 كيلو، في 11 وفي 14 كيلو، في منها انواع مختلفة. النهارده هعمل لكم ريفيو عن الغسالة 11 كيلو بتاعتي. بقالها معايا 4 سنين دلوقتي، وما شاء الله شغالة كويس الحمد لله. وماركة توشيبا ماركة محترمة جدا بمختلف انواعها، اذا كان توشيبا او شارب او تورنيدو. بصراحة معاملتهم كويسة جدا، وحتى لما بتطلبي خدمة العملاء في اهتمام بالطلب. يعني ما بيتأخروش ابدا ان هم يجوا على طول يبعتولك الفني. يعني انا لما جبت منهم غسالة الاطباق بتاعتي تورنيدو، افتكروا قالوا لي ايوه الاوردر ده فيه طلب مننا العنوان باسم كذا، البيت كذا، انتوا خدتوا مننا غسالة قبل كده كذا. يعني بيبقى لك زي فايل جوه الشركة. بصراحة محترمين جدا. هقول لكم النهاردة عن الغسالة اللي هي الفوق اوتوماتيك، مميزاتها ايه وعيوبها ايه، وهفرجكم عليها من جوه. ده شكل الغسالة اهوت، ما شاء الله. وادي شكلها اهو كمان من جوه. حلتها كبيرة ما شاء الله، 11 كيلو. يعني ممكن في حاجة الشتاء بقى تاخد بيجامات الشتاء والدفايات. انا كان عندي غسالة 5 كيلو، بس بصراحة مع الاستخدام الكتير كنت بوصل لمرتين اغسل في اليوم، انما دي بصراحة هتغسلي مرة او مرتين في الاسبوع بالكتير، في الصيف او في الشتاء. بصراحة استخدامه مريح جدا، ومسحوقها رخيص. يعني اي مسحوق عادي غير المسحوق بقى طبعا الاوتوماتيك البرسيل والاريال طبعا بفوق 100. انما دي بتستخدمي لها اي مسحوق، سواء جل او باودر، يعني اوتوماتيك او عادي. طبعا هتستخدمي العادي بينظف اكتر. كمان من مميزاتها سعرها حلو جدا. بالنسبة لحجمها، يعني مثلا لو انت اشتريتي غسالة 10 كيلو او 11 كيلو من اللي هي اوتوماتيك، او 8 كيلو، هيطلع سعرها كام؟ انا كنت جايباها من 4 سنين كانت ب5000 وشوية. دلوقتي قلت كمان، وساعات بينزل عليها عروض في السيل، مثلا في لو عيد الام مثلا، او في البلاك فرايداي والحاجات دي. بتوصل لأسعار حلوة، تلاتة وشوية، 4000. يعني بصراحة حلوة جدا بالنسبة لسعرها. أنصح أي حد، يعني بالذات الأمهات اللي استهلاكهم كتير ومعاهم عدد أسرة معقول، يعني حلوة جدا جدا، هتريحك يعني بصراحة يعني. هفرجكم دلوقتي على الغسالة. ادي شكل الحلة اهوت من جوه. ده شكل الحلة اهي. هنا الجزء ده اللي هو الفلتر. نفتحه اهو في الكاميرا اهو. ده كده شكل الفلتر. ده بيتفك وبيتغسل على الحوض بفرشة الاسنان او حاجة. ده لو في اي بواقي بتتجمع في الفلتر ده. هنا الدرج بقى بتاع المسحوق، والدرج هنا بتاع المسحوق واللي هو بقى الداوني او كده المعطر. بس انا بصراحة بحط المسحوق في قلب الغسالة احسن، يعني بتحطي الكمية اللي انت عايزاها وبيرقي اكتر. هنا بقى بالنسبة للزراير، هعرفكم على طريقة التشغيل بتاعها دلوقتي. هنشغلها مع بعض دلوقتي. هنكمل دلوقتي مع بعض الفيديو. يلا بقى دلوقتي هوريكم الزراير بتاعتها. زرايرها بتشتغل ازاي. ده شكل الغسالة من جوه. دلوقتي بقى هقول لكم على الزراير بتاعتها. اول حاجة عندي هنا الاون والاوف، يعني ابقى اشتغل واطفي من ده. عندي هنا الزرار بتاع درجة الحرارة، عندي سخن ودافي وبارد. احنا طبعا الغسالة دي مفيهاش سخان، انت بتعملي لها وصفة مية سخنة اهي. انا موصلاها على السخان على طول، او لو حطيتيها في الحمام اي وصلة حنفية فيها مية سخنة هتاخدي وصلة منها، مفيش اي مشكلة. مش يعني حتة السخان دي مش عاملة مشكلة خالص. عندك هنا الزرارين دول اللي هو بريست، اللي هو ان انت تظبطيها ان هي تشتغل كمان ساعتين، كمان 3 ساعات. اللي هو الزرار البريست ده اللي هو ان انت تظبطيها زي كان تشتغل كمان ساعتين، كمان 3 ساعات، زي ما انت عايزه. عندك اللي هو سوبر
سبايني دراي ده اللي هو تجفيف، ان تقعد تعصر كتير جدا لحد ما الهدوم ايه تطلع ناشفه. بس بصراحه انا ما بستخدمش الزرارين دول، ما بحس ان هي الهدوم تبقى كويسه، واحنا كده كده بننشر الهدوم فبتنشف تاني. انما الهدوم بتطلع مفيهاش ميه، معصوره كويس جدا. عندك هنا كورس الدورة، ان انتي بتحددي بقى الدورة اهيت. عندك غسيل اعتيادي، ده لو الهدوم بسيطة خالص، يعني مش محتاجة دعك جامد زي هدوم الخروج او كده. عندك الغسيل التقيل ده بقى اللي هو الغسيل بتاع هدوم البيت والدفايات والملايات والحاجات ايه اللي محتاجة تتغسل جامد. عندك كمان ده شطف تقيل، ان هي بتشطف كتير. عندك كمان في دورة للبطانية اهي، وفي نقع وفي تنظيف الحوض. دورة تنظيف الحوض دي مهمة جدا، ان انت تغسلي تحطي فيها ازازة خل وتشغلي الغسالة على الدورة دي كل شهر مرة، عشان تنظف الغسالة والمواسير بتاعتها واي حاجة في الغسالة من جوه. هنا بقى عندك الدوران السريع، بالدوران اهوت اللي هو العصر، ان انت بتحددي بقى الغسالة تعصر قد ايه، دقيقة، 5 دقايق، 9 دقايق. عندك كمان الشطف، عندك الوش اللي هي الدورة بتحدديها بقى 4 دقايق، 8 دقايق، 12 دقيقة، طبعا بنغسل على 12 دقيقة. كمان مستوى المية هشغلها دلوقتي معاكم عشان اوريكم عملي. اول حاجة بتدك على زرار الاون اهو، الغسالة عندي اشتغلت اهي تمام. بحدد الدورة عندي، هغسل غسيل تقيل ماشي. ادي حاجة. تاني حاجة بحدد بقى عندي ايه، اتظبطت على طول تلقائي كده على اللي هو عصر 5 دقايق، وشطف مرتين، والدورة ايه 8 دقايق تمام. لا انا عايزة ايه اشغل بس اتحكم في الدورة تبقى 12 دقيقة خلاص. فهلغي الاتنين التانيين دول. وكمان لو ما ظبطتيش انت مستوى الميه، هي بتظبط المستوى الميه على حسب، يعني بتقدر الوزن كده، انا هظبطه على اقل حاجه خلاص. والتكه ستارت كده، الغساله بتاعتي هتملى، وبحط المسحوق بتاعي هنا. جميل. هعمل بس هولد عشان اعرف اكلمكم. بعد كده اشغل بالنظام ده مرتين، يعني اعمل الدوره هتخلص خلاص، الغساله هتفصل، اتك تاني اون، واظبط الدوره على 12 دقيقه، والغي العصر والشطف خلاص لحد ما اغسل مرتين 3. خلاص انا شايفه الغسيل خلاص بقى كويس. ببدا اظبط بقى الدوره بتاعتي 12 دقيقه، شطف مرتين، عصر 5 دقايق، والتكه ايه اون. الغساله بقى تاخد الدوره بتاعتها وتشطف وتعصر، ويبقى طلع الغسيل زي الفل. طيب في نقطه كمان، انا عايزه مثلا ايه اول دوره دي، اول شطفه اللي حطيت فيها المسحوق بقى بصرفها، بتكه مثلا ايه ان هي ايه تعصر مره واحده خلاص، الميه تطردها، وارجع احط لها ميه نظيفه وبمسحوق ايه نظيف كده. اتاكد ان الغسيل بتاعي هيطلع نظيف جدا. وكمان بستخدمه بقى الطريقه دي لو انا هغسل ابيض مثلا، هغسل الوان. انما الغوامق كفايه مره واحده جدا وبيطلع الغسيل زي الفل. دي بصراحه رايي في غساله توشيبا، يعني انصح اي حد يجيبها، كويسه وسعرها كويس. وحته ان هي بس ما فيهاش سخان دي محلوله جدا مش معضله. وحته ان الدوره بتاعتها 12 دقيقه، انت بتتحكمي في الدوره. انا شايفاها ميزه، انا مثلا عايزه اغسل حاجه بسرعه جدا 12 دقيقه خلاص، وتتشطف وتتعصر تمام. انا عايزاها تتغسل اكتر من مره بكرر، يعني انا عايزاها تتغسل اكتر من مره بكرر الدور تمام. انما انا مش شايفاها عيب بصراحه، يعني مش شايفاها حاجه كويسه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ودي مميزات والعيوب اللي في غسالة توشيبا. يعني دي ب 11 كيلو. لو انت مثلا بصيتي الغسالات التانية اللي هي سامسونج وال جي كده، اللي هي نفس الحجم كده، عشان فيها سخان بتعدي ال 12,000 جنيه. انما دي كانت ب5000 جنيه، ودلوقتي سعرها اقل كمان. يعني ممكن تلاقيها في البلاك فرايداي، في العروض بتاعه عيد الام، ممكن تلاقيها ب3500 او 4000. يعني بينزل عليها عروض جميله بصراحه. ده رايي اهوت في غساله الفوق اوتوماتيك. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوناش بقى باللايك والاشتراك في القناه. وهي طريقه استخدامها سهله جدا، بالطريقه اللي انا قلت لكم عليها دي هتغسلي فيها ويطلع الهدوم زي الفل، مش هتشتكي منها ابدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ونستنونا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. مع السلامه.